عروض فنية ومحاضرات من قبل مختصين في هذا المجال. إلى ولاية داخل تنواديب، حيث شهدت مقاطعة الشام إنجاز العديد من المنشآت الخدمية التي كان المواطن يتطلع إلى إنجازها، وستعزز هذه المنشآت البنية التحتية التعليمية والصحية في هذه المقاطعة. شهدت مقاطعة الشام مؤخرا إنجاز العديد من المنشآت العمومية ذات الطابع الخدمي ضمن سياسة الحكومة الهادفة إلى تقريب الخدمات الأساسية من المواطنين. هذه البنى التحتية تنقسم إلى مستويات، تنقسم إلى مستوى في إطار البنى التحتية على المستوى التعليمي والبنى التحتية على مستوى الخدمات. فيما يتعلق في البنى التحتية على المستوى التعليمي، شهدت المقاطعة توسعة للإعدادية، بناء ابتدائية جديدة ستشكل إضافة نوعية على مستوى مدينة الشام بالخصوص، كما شملت أيضا بناء مدرسة في مركز المغار الإداري، كذلك مدرسة في بلدية التميميشات. فيما يتعلق بالخدمات، هناك مركز للحماية المدنية، محكمة مقاطعة تم إنشاؤها مؤخرا، مخازن مفوضية الأمن الغذائي تم إنشاؤها مؤخرا، مركز للحالة المدنية تم إنشاؤه، كذلك مندوبية مفتشية لوزارة البيطرة تم إنشاؤها. هذه منظومة من البنى التحتية أتت في وقت وجيز لتقرب الخدمة من المواطن ولتسهل الولوج إلى هذه الخدمات الأساسية. وفي مجال العمل الإنساني ومؤازرة منها للفئات المتعففة، عملت بلدية الشام على توفير السكن اللائق لعديد الأسر بالمدينة. قامت بلدية الشام ببناء وحدات سكنية لأسر متعففة، وهي إن شاء الله عاكفة على مواصلة ذلك المشروع تمشيا مع سياسات فخامة رئيس الجمهورية محمد ولي الشيخ القزواني ومع سياسات حكومة معالي الوزير الأول المختار والجاي. سكان مدينة الشام ثمنوا مجمل هذه الإنجازات ومدى أهميتها في تقريب الخدمات الأساسية من المواطنين. راني مثمن إنجازات رئيس الجمهورية على مستوى مقاطعة الشام، عدد العدالة إن شاء الله كان مفصول فيها وكانت الناس محتاجة لها، الحالة المدنية وهذا كان قاع حتى مفصول فيه، حتى الناس كانت تنقر شو نواذيب وشربوا الأنوار ونواقشوا، وهذا قطعا عنه يذكر فيشكر. شاكرين رئيس الجمهورية على الاهتمام اللي أعطى مقاطعة الشام، اللي حقيقة احنا شفناه ويتمثل في هذه دار العدالة، ويتمثل كذلك في الحالة المدنية اللي كانت حقيقة عائق عند أهل الشامي، وكانوا يدبلاسون هون شر نواذب لا كادوا لسحب كردان ديتا، والحمد لله عاد توفرت هون الحالة المدنية عاد موجودة عندنا هون. وكذلك هذه فتح الباب أمام المواطنين في الإدارات كاملة اللي خاص بالدولة. هذا راه من ضمن إنجازات البلدية المعدلة جزاها الله خيرا بأحسن المنجزات، ولا هو الشيء من اللي معدلة بلدية الشام. يدلوا لنا هذو البيوت اللي هم ومعدلين لنا ياسر، شربنا ما كنا شاربين للعدلوا لنا يبغى لا يعطيهم على شرب. وتعتبر مقاطعة الشام وجهة للكثير من سكان مختلف مناطق الوطن، نظرا لما تتيحه من فرص للعمل بفعل أنشطة التنقيب عن الذهب ونشاطها التجاري الحيوي. مريم أحمد، الموريتانية، مقاطعة الشام.